للرجل 12 نغمة للشخير. اي تعال صوبي. وكل نغمة تعبر عن حالة نفسية له. كل نغمة فيها فضيحة. روح. انزين. ما شاء الله يعني واحد ينغم على 12 وتر. نعم. بالشخير. نعم. يعني راشد الماجد يقول انا ضايق، قلبي ضايق. يشخر من الضيقة. يشخر. انزين. النغمة المديون شلون صايرة هذه اللي ودي أعرف. هذا اللي ربعنا ماكو فقير هذا. ملعلعين ينام على 4 مخاد. يبي يريح. هذا حد ما عنده ولا قرض. لا ماكو شيء هذا. اللي على قرض حبيب. لا اللي على قرض عندنا التسجيل حق اللي على قرض. لحظة قرض و7 يهال ومدارسهم خاصة ومتقاعد تو يبني شغل. عيدها حق الحبايب. هذا الله يعين مرته اللي شو اسمه شلون ما تقدر تنام جاي من الوفرة. كم واحدة تشتكي من ريلها. شنو النغمة؟ لا اكو خل نخلي خل نخليهم يسجلون لنا نغماتهم ويدزونهم لنا ثاني يوم نحطهم. وين نحطهم؟ شلون نطرشهم؟ انا خاف يصير اهتزاز بالكويت. والله يوم الشخرة. كل من يشخر يسجل ويدزها لنا يا جماعة. اي والله. بس تهقى في ريايل يضايقون من حريمهم. طبعا حريمهم يشخرون في والله موجود. يبون مساواة. هاي المساواة. هناك مساواة سياسية ومساواة شخيرية. عاد مو لايق. نعم تلقاه لا هو تعبان من الضيم ومدارس وقث الدوام. وهي من شنو؟ من استقبالاتها طبعا، من ريسبشن دلولة، من مطوفة الدوام ورايح الافنيوز. عادي تفرفر طيحبه مسوقه. في شخير السوق. هذا نغمة رقم 1. هذه بعد التعب النفسي، لأن شافت شغلات عقب ما صرفت فلوس المعاش، شافت شغلات تبي تشتريها. فتحلق العرق. فترينا تقول تحترق الفترينة. ايوه فترد حق الريل الله بالخير شلونك شخبارك هلا. من الهلا عرفت ماك فايده ما اقدر. لا قولي ايش عندك. لا اليوم شفت ما نزل معاشك. لا في شوف فاهمها على طول يلقطها. بس شوف سالفه الصدمات. انا اعرف مره سولفت عن واحد انصدم. شلون انصدم؟ من شيء يعني يقول شيء نسمعه. يقول يعني خطبتها. انزين مانيكان ملكة جمال. انزين والحين فترة الخطوبة قاعد اسولف معاها بالتلفنت. انزين شلونك؟ اهلا شلون ايش اخبارك؟ اهلا زينة. يقول يعني اوكي وين بتروحون؟ يعني لا بنتغدى اليوم في البيت. ايش طالبة؟ طالبين ماكي وباستا وتشيكن وريجانو وما شنو. اقول لها اوكي انزين يلا بالعافية عليك الف عافية. هو ترى مو فاهم الاكلات اللي قالتها. بس مطوف على ابونا فاهم. تصير ويايا يعني مطوف اوكي يعني تعرف سوالف اللي انت صك التليفون. لا انا بصك التليفون. انت صك التليفون. لا باي تو مخطوبين. انزين هاي 4 ايام تدوم. انزين ما صك التليفون. عطوف اسبوع ما صك التليفون. نسى مو نسى يعني على ابونا بيقول لها سبرايز. زين وهي الحين مو طالبه باستا وكي وما شنو وكاماكازي وهالسوالف. زين كاماكازي اذا باح. ياباني هذا. زين هاي يقول كان اسمع بالتليفون لجمي يبي المكبوس الدياي يبي الدقوس يبي الاتشار هذا ثوم اليبل مش. يقول انا انصدمت. زين يقول الصدمه الثانيه ان نامت والتليفون هم شو اسمه يلا جود نايت اوكي. تعرف اللي خلاص يعني هذا الفير خلاص ماكو مقاومه. يقول كان اسمع التلحن. كأنها مويه محيط. حبيبتي يقول لها حبيبتي حياتي قلبي تكفى شيل التليفون قومي. وانصرع في فراشه واختض. وثاني يوم راحت الخطابة. والله الصراحة صارت ظروف عنده. ما في نصيب يسافر يكمل دراسته.